فزع يا زينب هنا، الحق حسين بالحومة ذبح. وبعد شنو صوت مولاتي زينب؟ شنو الصوت بالله الليلة؟ تقول وبحوافر خيل صدره سحقناه، وبين وعلى صدر الرضيع بسهم صبنا. سوت زينب، يقول طلعت مولاتكم زينب وين راحت؟ للحسين. يا هل وياها؟ يقول سبقها حدث زينب. يا حدث بالله هذا؟ يقولون ذا بنية هناك. اريدك تقرا وياي بهالنوعية هاي، بهالحجة هاي. شبيها هاي الطفلة؟ قالت بويا من هود الليل ورحت ليك، لقيت الخيل كلها دايسة عليك. اي والله حسباي العديل بويا اقعد وحاجيك، وجشف متواني وراويك. بعد شنو؟ ارفع لي شوفك عليك الحسين. احنا نمر بليالي زينب، ليلة 19 من محرم زينب ياخذونها من الكوفة للشام. ايش سوى زينب؟ يقول خلت عبايتها على راسها او قعدت هناك، صاحت بالله. يقول تسمع صوت يقول يا هل تحكي وياي، بويا يمكن رقية جايب الماء. ويلاه الابو ذا تجي بنيته شي يقولها بالله؟ اي والله يمكن رقية جايب الماي. تدري شو تقول له؟ تقول له ابويا جنك ما عرفت زينب يا ويلا، ما عرفت عمتي زينب ابويا. الله اكبر. يقول دنا زينب، يقول ماذا الرواية تقول؟ واذا بزينب ماذا؟ شبكت عشرها على جسد المولى ايوا حسينا. تقول دوريت دوريت طلعت الولين دور، اي والله دوريت مطروح بالحومة لقيت. سويت زينب تقول قعدت يمه وعات بيته، المثلك شلون يعوف بناتك بويا؟ شنها امنيتك مولاتي عليك الحسين؟ خلنا نقرا بهالحجه هاي. تقول تمنيت حلم واقعد بحلمي، خويا فز بالليل والقى خويا. هاي امنيتك مولاتي؟ اويلي والله هنا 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 حضرتك واشم ريحتك، هاي والله حضرتك واشم ريحة يقول رجع زينب العزيزة. ايش سوت؟ وين راحت زينب والله ذاك اليوم ذيك الليلة؟ وين راحت؟ تلقى الإمام زين العابدين. الله أكبر. شو تقول له بالله؟ ايش راح تسولف لزينب؟ ايش راح تقول لزينب بلسان الحال؟ اويلاه اريدك تقرا وياي. تقول شفتك يا خويا بخيل مديوس، مسلب يا ذخري بغير ملبوس، بذرار الشرب وبحر الشموس، وظل الدمع بالعين محبوس. ولا الشاعر رعد الشرخي ها يقول باكر باكر اعوفك واصعد النوق، اصعد السبيه وما ظنت لوك. تلوق البت علي؟ لا ما تلوق. اي والله غربة تقود الضعن والسوق وهدم العلي بنار، بويا محروق تقل ادري يا اخويا فرقة الطول. انا راح اروح بعيد ابو علي، راح اروح مولانا هناك، وبعد يا اهل هاي العائلة بس العلي لهنا. شقالت والله خويا راح الاخوة بويا منا يا اخويا. زينب يقول لما وصلت الامام زين العباد، يقول جلست وظلت ويا النسوة، ايش راح تقول؟ تقول ذيك الليالي ذكرت ايامنا وذيك الليالي خويا اعزاز القلب كانوا قبايل قبايل يا ابن خويا، قلب من البواجي عليك ما كان، لان بالروح لك ويا والله ما كان. خلنا هالطور هذا بطور عاشوري، ها خويا ما كان اللي ان بالروح لك وياي ما. ايه هل الوفود انتم اصحاب حجها، والله لان بالروح لك وياي ما جاء. اي والله ما جاء على بال اليسر يا حسين، ما كان انا فقدك واليسر صار نسوي، هي فقدك واليسر صار.